النهارده يا ولاد هنعمل مع بعض طبق المكرونه اللي زي القمر ده. من حلاوته مش هتبطلي تعمليه. تعالوا مع بعض نشوف المقادير. معايا هنا كيلو مكرونه، ومعايا طماطمتين متقطعين شرايح. كيلو مكرونه، طماطمتين متقطعين شرايح، زيت، بصلتين وفصين توم، صلصه، فلفل اخضر عادي وفلفل الوان، وملح وفلفل وبابريكا، شويه شوربه هحتاجهم بعدين. اول حاجه هعملها هسخن الزيت، وبعد ما يسخن هنزل بالبصلتين وفصين التوم. يبقى بصلتين متقطعين وفصين توم، وتسيبيهم يتحمروا زي ما هتشوفي معايا دلوقتي. وبعد كده هتنزلي بالملح والفلفل والبابريكا والكزبرة. ملح، فلفل، بابريكا، كزبرة. بعد ما يتحمر التوم مع البصل. المكرونة دي لو عملتيها مرة مش هتبطلي تعمليها، اتحداكي. بصوا، كزبرة، فلفل اسود، بابريكا. الملح في الاخر، احنا بنحط الملح في الاخر، وانا مش هحط ملح عشان احط شوربة دلوقتي هتشوفوا، والشوربة فيها ملح. حمرت كده البصل بالثوم، بصلتين وفصين توم مع البهار. هنزل بفلفل اخضر عادي وفلفل الوان. لو ما عندكيش فلفل الوان استغني عنه، حطي الفلفل الاخضر العادي وتقلبيهم لحد ما البصل والثوم ياخدوا بطعم الفلفل كده، يعني الطعم يدخل على بعضه. وبعد كده هنزل بالطماطمتين اللي انا مقطعاهم قطع. بصوا، مش قادره اقول لكم بقى الريحه ايه، جنان يعني. وانا عماله اعملها انتوا شايفين بقى الدخان اللي طالع ده، والريحه ما اروع. مش عايزه اقولك، من حلاوتها هتعمليها مره واتنين. بصوا كده اتحمرت يا بنات الطماطمايه مع الفلفل، وهنزل بالصلصه. الاول ما تنزليش بالصلصه كلها، على قد ما تشوفي، وهخففها بقى بالشوربه يا بنات اللي انا قلتلكوا عليها. لو ما عندكيش شوربه حطي ميه، بس الشوربه بتديها طعم وتنقلها في حته تانية خالص. يبقى الشوربه لتخفيف الصلصه، ما عندكيش حطي ميه، مش هتقول لا برضو. شغلي نفسك. بصوا، بتفضلي تقلبي فيها لحد ما الصلصه تدوب. هنزل بشويه شوربه كمان. انا مش هحط ملح عشان الشوربه فيها ملح، لو احتاجت في الاخر بعد ما تخلص، وعامه انا بحط الملح في اخر حاجه. بصي، بتفضلي تدوبي كده لحد ما الصلصه تدوب خالص، وبعد كده بتغطيها شويه تتسبك مع نفسها. وبعد كده بتنزلي بالمكرونه، كيلو مكرونه، وعلى حسب الكميه ممكن تضعفيها. انا دلوقتي هغطيها واسيبها شويه يا بنات. وبعد كده هنزل بكيلو المكرونه. جو شتاء والناس بتجوع بالليل، ودي حاجه على السريع ومش مكلفه خالص، يعني ببلاش حاجتها في البيت. يعني حاجه خفيفه وبسيطه ومفيهاش اي حاجه. تعمليها بالليل ليكي للاولاد لو حد جاع وكده. جو الشتاء بدأ بقى والناس بتجوع بالليل. كل سنه وانتم طيبين. المكرونه دي يا بنات انا ما غسلتهاش. لما ما بتغسليش المكرونه بيبقى فيها طعم النشا بتاع المكرونه ده، بيخليها طعمها جميل. يعني انا مش غسلاها، يعني مش غسلاها. بعد ما سلقتها ما غسلتهاش. وانتي وحريتك ممكن تغسليها، بس انا مش بغسلها، انا بفضل اعملها كده بطعم ميه السلق اللي فيها، بتخلي طعم المكرونه رائع بصراحه. جربي انتي واحكمي بنفسك. بصوا، بصوا يا جماله، يا جماله يا سيدي. بصوا الصلصه عامله ازاي. بصوا، والله بتتكلم عن نفسها، بتقول لكم تعالوا كلوني بالهنا والشفا، اتفضلوا. بصوا، حاجة كده يعني خرافة وببلاش ومش مكلفة، وحاجتها موجودة عندك في البيت. وكلنا بنحب المكرونة، ولو عملتيها بالطريقة دي مش هتبطلي تعمليها. بصي، تقدميها كده وانتي مفتخرة، انا عاملة طبق مكرونة يستاهل ان انتوا تجربوه. بصوا بقى، بعد ما اقدمها في الطبق تحطي جنبها سلطة، بطاطس محمرة، اي حاجة، وبالهنا والشفا للي يجربها. بصوا الطعمة